النقاط للباحث في هذه الأطروحة. أولاً من علم الماني، تعريف علم الماني، كما مثلا كل واحد يكتب عن علم الماني تعريفه. علم الماني هو علم يعني هو علم كما نقول مثلا إذا كان الكلام يطابق مقتضى الحال، الكلام وفق مقتضى الحال، وعلم الماني يعني علم الماني هو الكلام المطابق بمقتضى الحال. فالسؤال لمقتضى الحال ألوان والأنماط والصور وأشكال، فعليك أن توضح أمامنا الصور والأشكال لمقتضى الحال في أعمق الكلام. مثلا للسامع والمخاطب له ثلاثة أحوال. السامع إذا يكون خالي الذهن عن مضمون الخبر فممكن نأتي بالكلام بدون التأكيدات، أداة التأكيدات زيد قائم مثلا، زيد قائم. وإذا الثاني حال السامع هو يكون السامع يكون مترددا في مضمون الخبر، فممكن نأتي بالكلام بالأداة التوكيد، مثلا إن زيدا قائم، أتينا بأداة إن. والثالث يمكن السامع هو له إنكار ومنكرا للخبر، فنأتي بالتوكيدات أما بالقسم والله إن زيدا قائم، فأتينا والله على توكيدات التوكيد. نعم، جزاك الله خير بجوابك الجميل. فبعده كما أنت مثلا قلت في الباب الرابع بأقسام الإنشاء، وأنت تعرف أن في المباحث البلاغية وأساليب المعاني قبل الإنشاء الخبر، فهناك أنت مثلا حاولت في أطروحتك بعد 4 صيغ المعروفة للأمر، وبعدها مثلا الأمر يأتي للدعاء والالتماس والإرشاد والتعريف وما إليه. فهل يمكن في الخبر أن الخبر يأتي أيضا في غير المعنى؟ مثلا الخبر يقال للكلام مثلا إذا كان مثلا نقول لقائله أنه صادق فيه أو كاذب، هذا هو خبر. فهل يمكن في الخبر أنه يأتي في معنى أخرى، يعني يستعمل في معنى أخرى؟ نعم، أيضا يأتي أحيانا مثلا للاسترحام، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد عن حكاية ذكريا عليه الصلاة والسلام، وقال ربي إني أوزع ربي إني وهن العزم مني واشتركت الشيء. فهو لا يخبر الله، بل هو يريد الاسترحام، الرحمة والعطف من الله تعالى. وأحيانا ممكن يأتي للحث على السعي والجهد أم جد، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة حنين عندما فشل الأصحاب، فهو قال أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. فهو لا يخبر الأصحاب بهذا الخبر، بل هو يريد الحث على السعي والجد. جميل. وممكن لإظهار ضعف أيضا، كما في حكاية زكريا عليه الصلاة والسلام. فأما الباب السادس كما أنت قلت في هذا الباب تعريف أقسام القصر، ونحن نعرف القصر مثلا، لكن القصر هناك أنت ذكرت القصر الإضافي، فهل أنت توضح لنا في الآيات المذكورة ما هو القسم الإضافي في هذه الآيات؟ نعم. في الآيات المذكورة في القصر هناك قصر موجود في القصر الإضافي.
قصر إضافي. نعم. ما هو قصر الإضافي؟ القصر الإضافي ممكن نقصره مقصور، بل هناك موجود خصوص أيضا. القصر عبوب وفيه أيضا يشتمل على الخصوص أيضا. مثلا هو سيكون خارج من من القصر. مثلا ما خليل إلا مسافر. فالخليل ليس هو واحد في السفر. نعم. ولكن هناك أيضا يمكن أن يكون نعم. وهذا قصر الإضافي. وهناك في الباب الأخير في الإيجاز، كما أنت بحثت عن الإيجاز وأقسامه. فالإيجاز له قسمين معروفين. أولا الإيجاز بالحذف، والثاني الإيجاز بحذف المزمون. فأنت هل عندك الأمثلة أن توضح لنا إيجاز الحذف بالمثال من الآيات القرآنية؟ يعني الإيجاز ومعنى الاختصار، يعني باختصار مضمون الجملة. نعم. الإيجاز في القرآن كثير. مثلا الإيجاز بالحرف وبإعداد الجملة، وبحذف الإيجاز بحذف مضمون الجملة. فبالحرف مثلا لم أكن بقية، لم أكن الأصل في لم أكن تقدير. والثاني الإيجاز بحذف الجملة كما جاء في القرآن. قال الله تبارك وتعالى قاف والقرآن المجيد، فقسم الله تعالى. ولكن هناك الإيجاز بل عجبوا أن جاءهم. ففيه التقدير فيه جواب القسم، هو حذف جواب القسم، وهو لتبعثن. قاف والقرآن المجيد أنتم ستبعثون. فهذا الإيجاز، فحذف بهذه الجملة، فهذا إيجاز بالجملة. وأما قلتم مضمون الجملة، فكما حكاية موسى عليه الصلاة والسلام جاء في القرآن الكريم عندما هو جاء من المصر إلى المدين فسقى، فقال الله تعالى فسقى لهما ثم تولى إلى ظل فقال ربي إني لما أنزلت إليه من خير فقير. فجاءت إحداهما تمشي على استحياء وقالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فالقرآن جاء بإيجاز بمضمون الحذف، لأن هي ذهبت إلى أبيها وقالت قصة موسى عليه السلام، فهو قال لها اذهبي إليه وادعوه لي. فهي جاءت راجعة إلى موسى. نعم. حذف هذه الحكاية مضمون. فهذا أظن هذا هو وعندنا مثال أخير بس، يعني لكم في القصاص حياة. هذا أي مثال؟ إيجاز حذف أو إيجاز باختصار؟ نعم. ولكم في القصاص حياة. إيجاز باختصار أو باختصار؟ اختصار. جزاك الله خير. بهذا أكتفي. جزاكم الله خير الجزاء.